مساء الخير. شوفوا انا سوري، انا ما بطلعش في السوشيال ميديا ومش مشهور هنا. اوكي، بس انا طالع عشان رد صغير قوي. مش هرد على حد ولا هطلع باسبور اقول لكم انا باسبوري مش عارف جنسيتي ايه والكلام ده. لا لا لا، انا ماليش دعوه بالحاجات دي كلها. انا ليا دعوه بس بحاجه واحده بس. احنا شعب جميل جدا، ما بيخافش. اوكي، وفي تسونامي جاي، اوكي هنروح نتفرج عليه وهنقف قدامه والتسونامي هياكلنا وهنموت، بس احنا كنا بنتفرج وبنصور بالفون كده يعني. اوكي. انجلترا اعلنت ان كورونا our situation but got hand، يعني خلاص بيد ربنا احنا مش هنقدر نعمل اي حاجه، خلاص الموضوع خلص. ايطاليا بتنتهي اهي هناك. كندا اتلحقت، الصين اتلحقت. جميل، حلو. ترامب عمل رجع للايماجين بتاعه والذكريات بتاعته بتاعت زمان ان هو ممثل و هوم الون والحاجات الغريبة اللي كان بيعملها زمان دي. وقف بيلقي الخطاب بتاعه فعمل ان هو بيغمى عليه، الحرس شالوه جرى. كمان يومين تلاتة 10 15 يوم هيطلع يقول لك انا اتعالجت خلاص، انا كان عندي كورونا وتعالجت خلاص واللي عالجتني شركة كذا كذا كذا، وهي طلعت المصل المضاد للكورونا. الشركة دي هو شريك فيها أساسا ويعني مفكر الناس أغبياء شوية، فقال لك أنا اللي اخترعت المصل والكلام ده كله. Trump go to hell, you never do like we do. احنا مصريين اتذكرنا في القرآن والخير في أمتي إلى يوم الدين. انا جاي في الميكروباص دلوقتي في وسيله مواصلات يعني، فالسواق ما شاء الله عليه مزرة كبير قوي بيتكلم احنا فين العلماء بتوعنا وليه ما يخترعوش وليه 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 وليه. انت خليك يا عم في شغلتك اللي انت شغال، انت سواق بتوصل الناس، انت مالك ومال العلماء بتوعنا. واللي قعدوا يتريقوا ويقول لك وزيرة الصحة بتاعتنا راحت الصين، هم دخلت حجر صحي بقى ولا قاعدين يتريقوا؟ بعد ما وزيرة الصحة بتاعتنا ما زارت الصين ب3 أيام أعلنوا إن المرض اتشال من عندهم. شكرا، شكرا علمائنا المصريين، شكرا وزيرة الصحة، شكرا رئيس الجمهورية، شكرا. آه، بعد ما وزيرة الصحة بتاعتنا راحت كندا، كندا أعلنت إن ما خلاص سيطرت على الموقف. شكرا يا مصر، بجد شكرا يا مصر. وزيرة الصحة أعلنت إن هي رايحة تزور إيطاليا تساعدهم علشان الكورونا. فبعد فئة من الشعب بتاعنا، الشعب اللي هو الفئة اللي هي آه، اللي عملت ثورة علشان الديمقراطية وهم ما يعرفوش يعني ايه ديمقراطية، اللي اتكلمت على فيروس كورونا وهم ما يعرفوش ايه كورونا غير انها شوكولاتة. ده ردي انا. اوكي. انا مين؟ انا مش مهم، انا واحد من عامة الشعب. بشتغل ايه برضو مش مهم، ما مش قضيتنا. احنا قضيتنا كلها يا جماعة في ان احنا ما عندناش وعي. بجد احنا ما عندناش وعي. مشينا وقلنا ديمقراطية واحنا ما نعرفش يعني ايه ديمقراطية، ما تعلمناهاش، عرفناها برا مصر. مشينا رفعنا الاعلام اليافط بتاعتنا وبتاعت حاجات كده، بنكتب فيها شعارات احنا مش عارفينها. والله بجد احنا مش عارفينها. احنا بيخرج من مصر علماء العالم. احمد زويل من مصر،
دكتور مجدي يعقوب، مصري. إيه، انتوا مش فاهمين حاجة. انتوا فعلا مش فاهمين حاجة. مش كل الشعب، طبعا فئة معينة من الشعب. الرئيس الفرنسي وهو في مصر هنا قال خطاب جميل جدا. فكلب من كلاب الاخوان ترجمه او دبلجه بحاجة تانية خالص، ملوش دعوة باللي هو قاله خالص. مفكر ان الشعب المصري كله جاهل ما بيعرفش فرنساوي. حضرتك اللي قاعد قدامك ده بيتكلم 17 لغة، هتقول لي ايه هما؟ مش هقول لك عليه. اوكي، من ضمن ال 17 لغة دي الفرنساوي. اوكي، رئيس الفرنسي لما كان في مصر كان بيقول للجالية الفرنسية يا جماعة، فيما معناه ان مصر أأمن بلد بالنسبة للفيروس ده. انتوا خدوا احتياطاتكم، خليكوا في البيت، خدوا احتياطاتكم. ولكن ما تسيبوش مصر وتروحوا فرنسا، لان نسبة اصابتكم بالفيروس في فرنسا اكتر من نسبة اصابتكم في الفيروس هنا في مصر. عرفت ترجمة اللقاء بتاع الرئيس الفرنسي؟ اوكي، هنيجي في حاجة تانية. تريقة الدنيا والآخرة على الوزيرة الجميلة بتاعتنا وزيرة الصحة وهي رايحة إيطاليا. طب كانت القرد لو كان مش عارف نفع ايه كان بلد ومش عارف ايه. بلد ايه يا جاهل؟ انت نسبة اصابتك هنا ايه؟ ونسبة اصابتك ليه؟ ما هو عشان انت جاهل، عشان ما بتسمعش الكلام، عشان بيقولك ما تنزلش في الشارع وخليك في بيتكو وانت في الشارع 24 ساعة. والله لو انت شفت بوتين عمل ايه في روسيا، قالك اختار بين حاجتين: اما السجن 5 سنين او تقعد في البيت 15 يوم. انت عايز الرئيس السيسي يعمل كده؟ هو قادر يعمل كده، قادر يلاقيك ماشي في الشارع كده بعد الساعة 7 بالليل او واتيفر امتى، او يلاقيك ماشي في الشارع، هياخد بطاقتك، هيقول لك رايح فين؟ انا رايح الشغل. انت شغلك ايه؟ هيعرف اذا كنت اجازة ولا نازل تتسنكح في الشارع ولا نازل تقول انا ام هير، انا بطل، انا ما مش هاممني حاجة. ما هو انت لو عندك وعي وقاعد في البيت مش هيجيلك فيروس، مش هتعيا ومش هتموت. اللي اللي يفهم كلامي ده اكتر الناس اللي قريبة من الناس اللي جالها الفيروس ده، والناس اللي قريبة من الناس اللي ماتت، الناس اللي قلبها اتحرق على الناس اللي ماتت. طيب انت مش خايف على نفسك؟ اوكي، معظم المصريين مش خايفين على نفسهم. انا معاك، احنا ابطال، احنا بناكل فول من على العربية في الشارع، مفيش اي مشكلة من كده. طب خاف على عيالك، خاف على مراتك، خاف على ابوك، على امك، على اخوك، على اختك، خاف عليهم. انت واحد جاهل. هم قاعدين في البيت وانا واثق ومتاكد ان هم قاعدين في البيت ما بيتحركوش. سواء مراتك اللي واخده شغل اجازه من شغلها، اوكي، سواء عيالك اللي واخدين اجازه من مدارسهم، اوكي، دول قاعدين في البيت فعلا ما بينزلوش. الستات بتخاف. انت بقى يا هيركليز، يلي نازل لي ورايح جاي وقاعد على القهوه والساعه 7 تقفل تقوم شادد الباب نصه كده حته وانت قاعد عمال تشاش جوه. طب ما انت مش خايف على نفسك، خايف على الناس اللي في البيت دول يا اخي. هم ذنبهم ايه؟ البس كمامه وانت ماشي رايح شغلك لو انت في شغلك، وتقول طب ااكل عيالي منين والحكايه. لا، انزل شغلك، اعمل احتياطاتك، البس كمامه، البس جوانتي، ايه المشكله؟ بس يعني وعي، وعي يا جماعه. على فكره احنا مصريين، العلماء المصريين بتوعنا اللي هم اللي اخترعوا المصل، والمصل فعلا منظمة الصحة العالمية خدته وجربته ونجح ب85% نجاح. الشعب المصري، العلماء المصريين، يا جهلة يا اللي بتقولوا فين العلماء بتوعنا؟ العلماء المصريين هم اللي عملوا المصل، وهم اللي ودوه الصين، وهو اللي عالج السنين، وهو اللي ودوه كندا، وهو اللي عالج كندا، وهم اللي هيودوه ايطاليا واللي هيعالج ايطاليا. اوكي. آه ما عنديش حاجة تانية اقولها. مش هقول لك اقعد في البيت، ان شاء الله عنك ما قعدت.
بس انت طول ما انت في الشارع خليك في الشارع، ما ترجعش لعيالك عشان ما تموتش عيالك وما تموتش مراتك، ما تموتش امك او ابوك ولا اختك ولا اخوك ولا عيالهم. هما مالهمش ذنب علشان واحد جاهل زيك. انا اسف يا جماعة في الالفاظ، لكن هو ده فعلا اللي بيحصل. يوم التلات او الاربع هيبقى حظر تجول. هتبقى انت مبسوط لما تتهان من اي حد؟ تقول لك ويقول لك الشرطة المصرية هانت مش عارف ايه. اصل في ناس قاعدة كده بتصطاد في المية العكرة، ناس قاعدة بتصور الحاجة الوحشة، بت- بتنشر فيكو الطاقة السلبية اللي هي عايزاكوا تبقوا محبطين، عايزاكوا تموتوا عشان تقول شايفين العلماء بتوعنا بيروحوا يعملوا بيعيشوا بره في امريكا وفي كندا وفي انجلترا ومش سائلين فينا. لا يا جاهل، بالعكس. مصر احسن دولة في الدنيا. ترامب اللي عامل نفسه اللي مخوف العالم كله بالافلام الاجنبي، مخوف العالم كله بسيلفستر ستالوني ولا بتوم كروز في ميشن امبوسيبل، ولا مين في افلام ايه والوحوش اللي بتطلع وطلعوا الفضاء ومش عارف ايه وطلعوا مش عارف ايه. علم امريكا كان محطوط على القمر وبيرفرف. يا جاهل، لمعلومتك مفيش هوا على القمر. يعني لو حطيت حاجة على القمر كده مفيش هوا يرفرفه. تمام. افتخر ان انت مصري، بجد افتخر ان انت مصري. في يوم من الايام، اول وجودي في الدولة اللي انا عايش فيها، اول وجودي خالص في اول شهرين ثلاثة، واحدة في الاندر جراوند طلعت من المترو. الاندر جراوند يعني مترو، اوكي، عشان ما حدش يقول لي انت بتت بتتنطط باللغة بتاعتك ومش عارف ايه. انا ما بعرفش اتكلم لغات. سيبوكوا بقى من كام لغة اللي انا قلت لكم ان انا بكلموها، عشان في واحد هيقول لك مش عارف. او ما تقول واحد سلام عليكم، بيرد عليك السلام وعينيه على الكيسه اللي في ايدك، مش عينيه في وشك يعني. لا لا لا، هو كده. قعدت تصرخ، بنتها على كتفها كده وماتت. طفله بالظبط تقريبا سنتين ونص ثلاثه، ماتت. فانا واحد صاحبي معايا قال لهم ده دكتور عليا. انا لقيت الشرطه كلها، انت دكتور؟ يو ار دكتور؟ يس. اوكي. رحت واخد بيبي بامها في غرفه بتاعت رئيس المحطه دي في المكتب، قلعت البلطو بتاعي، ما هو البلد اللي انا عايش فيها فيها تلج. رحت فارش البلطو على الارض ونايم البيبي، وعملت لها اسعافات اوليه كده ويا رب في بقي بقى عمل يا رب يا رب يا رب يا رب انت معايا يا رب. اختبار كبير قوي، زي الموفيز. لو وقتها في تصوير بتليفونات والكلام ده، كان صاحبي ده، انا اسمي احمد، صاحب عمري اسمه وجيه، التاني اسمه مينا، وفي سامي، وفي بطرس، وفي احنا مصريين، ولا مسلم ولا مسيحي، وده اللي العالم كله بيستغربنا فيه. المهم وقتها لو كده كان وجيه او مينا صورين بالتليفون ونزلوها زي ما بيحصل دلوقتي. الطفلة دي مع انعاشها عملت كده، الشهقة والهواء، الأكسجين اللي دخل فيها ده، وحياها من جديد. حياني أنا، مش حياها هي. ومدى الثقة لما بيقولوا لي أنت عربي وأنا بقول لهم أنا مصري. I am Egyptian. I am Egyptian. دي كانت من أكبر لحظة فخر في حياتي كلها بعد الموقف ده. يعني في مثل بيقول if you not believe yourself nobody else will. لو انت ما امنتش بنفسك محدش هيامن بيك. صدقوني المثل ده صح. يمكن الحاجة الصح اللي سمعتها في امريكا هو المثل ده.
سيبكم من اللي بيقول الباسبور بتاعي، الباسبور مش عارف ايه، والباسبور باسبور ايه يا ابو باسبور؟ باسبور ايه يا ام باسبور؟ عايشه بره في امريكا ودارسه ايه وبتقولي ايه وجايه تقولي علينا احنا هنا ايه؟ اكيد كلكم عارفين انا بتكلم عن مين. بس انا عذرها، يعني انا ممكن اعذرها، ممكن تكون واخده سبورت من حد تقول الكلمتين دول، او يعني احنا مش مضحوك علينا دكتوره. مع العلم انت مش دكتوره، بس اتس اوكي، مفيش مشكله، انت دكتوره اوكي. احنا مش مضحوك علينا ولا حاجه، بالعكس احنا فاهمين كل حاجه كويس جدا جدا جدا، وبنعرف نتعامل مع كل المواقف في كل الأوقات، وبنتعامل معاها صح جدا جدا جدا. شعرنا بيض من الشيء شوية، لا، مر علينا كتير قوي، مر علينا كتير قوي زي حضرتك، مر علينا كتير قوي أقل من حضرتك، مر علينا كتير قوي أعلى من حضرتك بكتير. احنا مر علينا رؤساء دول، وبنعرف نتعامل معاهم ازاي. احنا عندنا رئيس دلوقتي اسمه عبد الفتاح السيسي، اللي مش عاجبه ان هو من الجيش المصري يشرب من سوري، من اي حاجه بقى، المهم هو يشرب وخلاص. بس احنا عجبنا ده، لان احنا اقوى جيش في العالم كله، احنا احسن ناس في العالم كله. احنا شعب لما واحد بيقع بيلاقي كل الناس حواليه، مش زي عندكم في امريكا او في البلد اللي انا عايش فيها، اللي بيقع بيتفرجوا عليه ويمشوا، بيخافوا. لو واحد اصيل ومن اصل عربي اوكي، هاي لو someone has thrown it in the street, that's it. واحد واقع في الشارع بس هي وشكرا وهيمشي. احنا لا، احنا لو واحد وقع مننا في الشارع بناخده وبنعالجه وبنفوقه وبنروحه وبنجيب له اهله وبنأكله وبنشربه، كل حاجة كل حاجة كل حاجة. احنا مصر. يا ريت يا جماعة نخاف على اهلنا، مش خايف على نفسك، خاف على اهلك. يا ريت بجد، يا ريت نقعد في البيت الفترة اللي جاية دي. الفترة اللي جاية دي فعلا من اصعب الفترات اللي هتمر بينا. هتقعد تعمل ايه في البيت؟ يعني ممكن نقرب من ربنا شوية، ممكن نقول يا رب، ندعي ربنا. المصحف بتاعنا والانجيل بتاعنا، الكلمة الوحيدة اللي هي قالتها حلوة، هنمسح من عليه التراب، هنعتبر نفسنا في رمضان. ايه رأيكم نعتبر نفسنا في رمضان؟ والشهر ده كمان شهر مفترج وحلو، بنصوم اثنين وخميس فيه. يلا بينا نبقى كلنا ايد واحدة، ونثبت للعالم كله ان احنا عندنا وعي، ولو قليل قوي، ونقول لهم لا، انتوا واخدين فكرة غلط عن المصريين يا جماعة. احنا اهو وقت الشدة بنبقى ايد واحدة، احنا ايد واحدة. ويلا بينا نقعد في البيت الاسبوعين دول، يلا بينا نعمل حاجة مفيدة حلوة، يلا بينا نتعرف على اهلنا، اتعرف على مراتي من جديد، اتعرف على عيالي، اتعرف على امي، اتعرف على ابويا، اقرب المسافات اللي بعدت قوي، اقرب العلاقة اللي انقطعت. انا بجد على قد ان الفيروس ده مميت، لكن ممكن يقربنا من بعض تاني، يعني نرجع عيلة تاني، نرجع نقعد على الطبلية ونتغدى ونستنى ابونا يصحى من النوم عشان نفطر، نستنى ابونا يقعد بينا، نقعد بعيالنا نعلمهم شوية. والله فرصة،
والله ربنا بيدينا فرصة وبيقول لنا ارجعوا شوية، ارجعوا لورا كمان شوية. انا كده هخبط في الحيطة فمش هينفع. اسمعوا الكلام مرة، ويلا بينا نقرب من عيلتنا. نسبة الطلاق عليت قوي قوي قوي. كلنا عارفين الاسباب ان الست اتسوت بالراجل، وبقى لها شغلها وبقى لها مرتبها، وقالت لك هحتاجه في ايه. والراجل بقى معظم الوقت بره، ما بيهتمش باهله، ما بيهتمش ببيته، وبدأ ويعرف 30 واحدة غير مراته، فعايز مراته ليه؟ نقرب من ربنا يا جماعة في الأسبوعين اللي جايين دول، وبجد مش هتندموا. لا بالعكس، احنا ناخد فترة نقاهة. احنا ما عندناش فيروس، مش عيانين، ما بيموتش مننا حد. احنا واخدين اجازة. الاجازة دي في البيت، عيالنا، مراتاتنا، قرآننا وإنجيلنا، ونتفرج على التلفزيون، نجيب لب ونقزقز لب، ونعمل فشار وناكل فشار والكلام ده كله. يلا بينا، مش هنخسر حاجة. يلا بينا ايد واحدة كلنا. يلا بينا نقعد كلنا، نيجي مثلا بكرة ولا بعده كده، الرئيس يسأل الدنيا اخبارها ايه. دول في البيت يا ريس. الشعب عاقل، الشعب عاقل، عشان ما يتصلش بأي حد يقول له وديت الشعب فين. مش هينفع. وانا اخوكو احمد الحصري، واتمنى بجد، انا هنزل الفيديو ده وقولوا لي ايه رايكم فيه. انا ما كنتش عايز اقول اسمي، بس اتس اوكي. قولوا لي ايه رايكم في اللي انا بقوله. لو اللي انا بقوله غلط اوكي، لو اللي انا بقوله جرح حد انا اسف جدا. لو ان اللي انا بقوله نفع حد، يبقى في ميزان حسناتي، وعايز دعواتكم مش اكتر من كده. ويا رب مصر كلها تبقى بخير، بأهلها، بشعبها، بإسلامها، بدينها، بمسيحيتها، بيهودتها، بكل الأديان السماوية اللي نزلت من عند ربنا، وكل شعبها يبقى بخير يا رب.